اليوم يا عزيزي المشاهد بهذا الفيديو راح ناكل فطور بربع دينار. اي نعم، مثل ما سمعت، اليوم راح ناكل فطور بربع دينار. وشي اكيد هسه تقول له: روني، من اختاريت هذا الفطور اللي بربع دينار؟ انا اقول لك من اختاريته. صدق كذي جابكم لينا. روحوا نزلوا نزلوا نزلوا، انا اروح اطالع والله العظيم. يلا نزلوا يلا. على كيفك يابا، ايش حكينا وياك عيني؟ اي نعم يا عزيزي المشاهد، رجعنا للسلسله، بس اليوم بهذا الفيديو شيء اكيد صادف ويا رمضان، وتلقاها هسه منزلين فطور كله بربع دينار وب 500 دينار، فلذلك بهذا الفيديو راح نجرب فطور التيك توك. Yo، السلام عليكم، كيف الحال شباب؟ عساكم طيبين وان شاء الله بخير. طبعا مثل ما شفتوا بداية الفيديو، اليوم عندنا راح نجرب فطور من التيك توك. اي نعم، مثل ما عرفتوا الشخص اللي طلعنا اللي هو هذا، اي نعم، يطلع لك اكلات غريبة وعجيبة. نعم، فالمهم شباب، ما نريد اطول عليكم بالمقدمة. تقريبا بالجزء الاول جبنا فوق 100,000، اتوقع فوق 100,000 like، وتقريبا بالجزء الثاني تقريبا جبنا فوق 500,000 like، وبالجزء الثالث اللي هو ذاك الشهر نزلته وما صار له هواي، تقريبا جبنا فوق 50,000 like. فلذلك انتم تحبون هاي السلسلة. اي نعم، اذا تردون استمر بهاي السلسلة، هم اقول لا تنسى ال like. انت من يمك حط like، شيء اكيد، يعني اذا تحب هاي السلسله اللي نستمر بيها فحط لنا like، اصلا خلنا like. فالمهم شباب، ما اريد اطول عليكم بالمقدمه. اذا تحبون نستمر بهاي السلسله، like واشتراك، واهم شيء ال like على مود اعرف انه انتم تحبون هاي السلسله. وطبعا اللي يسال كم اكله اختاريته، واختارينا اربع اكلات. على مود ليش اربع اكلات؟ اذا اختارينا مثلا 10 اكلات فراح تخلص الاكل مالاته، فهمت شلون؟ فلذلك اختارينا اربعه. ان شاء الله بالجزء الثاني او الجزء الخامس اللي بعده نختار خمسه او سته او سبعه او ثمانيه. حلو، ف okay شباب، خلينا نجرب اول اكله. والله العظيم اذا طلع الاكلات مو حلوه، ماكو بعد ولا اختار من يمك اكلات. شنو، تضحك علينا انت؟ ف okay شباب، انا عندي امل انه الاكلات كلن حلوه مبينه. والله العظيم اللي ما شايف الجزء الاول والجزء الثاني والثالث، فكل خذن 10 من 10، 9 من 10. فخلينا نشوف بهذا الفيديو ايش قد ياخذن. okay، اول اكله. فطور بربع دينار، هاي مو ربع دينار، 500، بس ما عليها ربع، okay. شفت؟ فطور بربع دينار، وين لاقيها؟ فطور بربع دينار مستحيل. جاب ضيم ضيم ضيم، رسميا ضيم. بتيتة متوفرة بكل بيت، لا حد يقول لي كيلو بتيتة ب 10,000 مدري بيش. متوفرة بكل بيت، وتسلقها النوبة تقليها، تسلقها كلش زين، نوبة تقليها على حلو، بتيتة تسلكها النوبة تقليها، حلو. نار متوسطة لحد ما تصير ذهبية بهالشكل. جيب ربع، هاي ربع بربع، بابريكا، ثوم مطحون، سماق، ملح. بس يلا okay، خلينا نجرب. و okay شباب، مثل ما قاعد تشوفون جبنا البوتيتا اللي هو قال عليها، وجبنا الروبة زبادي. يا بدن فتح، شو حامضة، حاطين عليه مندوزي، شنو السالفة؟ ف okay شباب، هو ايش قال؟ نسيت، وقفوا خليني اشوف ايش قال، نسيت والله نسيت. اها، نجيب البوتيتا، النوب فوقاها الروبة، النوب سماق، النوب ملح، خلاص. بسم الله. بوتيتا وروبة، شنو هاي؟ اول مرة اسمع بيها. حلو، خلصت الروبة. okay، ونجيب السماق، مثل ما قاعد تشوفون شباب هذا السماق. ها اها، اوله كأنها حلوة راح تصير، لا مو كأنها حلوة، هي اصلا حلوة راح تصير. وطبعا شباب كل اكلة وراح نقيمها من 10. Okay شباب، عندنا اخر شيء الملح، على مود تصير شوية ماسخة، مو ماسخة، مالحة، على مود تصير مالحة مو ماسخة. Okay شباب، حان وقت التذوق، وما شاء الله على شكلها، اوله والله العظيم اول مرة اجرب هيك اكله، والله العظيم اول مرة اجرب هيك اكله. انا ليش اختار اكلات من هذا الشخص؟ لان اول مرة اسمع بيهن واشوفهن، فباقي الاشخاص يسوون لنا اكلات يعني احنا مسوينهن. ف okay شباب، خلينا نخلطها شوية. على مود السماق والروبة والبوتيتا يختلطن. Okay شباب، حان وقت التذوق وراح نعطيكم تقييمها، فخلينا نتذوق ونقول بسم الله. اوه والله حلوة والله، خاصة السماق، ولا لو تضيف عليها مندوزي. والله العظيم شباب حلوة، والله العظيم بنات حلوة همه. شوف ماكو البوتيتا، ماكو، صارت عليها الروبة والسماق، تخيل فوقها مندوزي. ولا شباب منو مجربها؟ بالله عليكم شباب منو مجربها؟ اتوقع هسه ما حد مجربها، مستحيل واحد مجربها. ف okay، اي واحد مجرب هاي الاكلة او راح يجربها خلي يكتب لنا تقييمه بالتعليقات، او انصحكم والله العظيم جربوها وتعال ردوا لنا خبر بالتعليقات. اذا ما تعطونها تقييم 10 من 10 فلا انا روني. ف okay شباب، عندنا اول اكله، والله العظيم شباب وبنات تاخذ عندنا 10 من 10، لان من صدق طيبه، من صدق، وخاصة اذا تجيب السماق العلي مندوزي، فهمت شلون؟ فهذا بدون مندوزي، او اذا تريد انت من يمك حط عليها مندوزي، فراح تطلع الاكلة كلش تخبل. هي بدون مندوزي وتخبل، لا عاد ايش حال لو تحط عليها مندوزي، ايش تطلع؟ هم تخبل. ف okay شباب، عندنا اول اكله، ما شاء الله ما شاء الله. منين نجيب هذه الاكلات؟ بس اريد اعرف، انا اريد اسوي هيك اكلات، اريد افكر بالاكلات، ماكو، عقلي هنا يصير حجاره، الله وكيلك حجارة تصير من كثر ما افكر. ف okay شباب، عندنا اول اكله 10 من 10، وانتم ايضا اذا مجربينها كتبونا بالتعليقات ايش قد تقيمها. راح تقيمها 10 من 10 اذا فقدتها. okay شباب، ما نطول عليكم، خلينا ننتقل للاكله الثانيه. فطور بربع دينار، خلينا نجرب. هم فطور بربع دينار، الله يديمك يا رخص، الله يديمك. ها شو مسوي؟ ضيم ضيم ضيم. اول شيء نجيب حليب. حلو. جيب هذا البسكت، الاقدم بسكت بالتاريخ، راح هيك. ولك هذا البسكت اخر مرة اشتريته ب 2017 2018، لك والله قديم هذا. بس إيه. البسكتات خليها اربع اقسام. انا باع هواي مسلسلات، مسوي مسلسل خليته عن مود المتعة اللي هو Prison Break، فتقولون انه هو رهيب لو لا؟ انا بالبداية شفت اول شنو هذا؟ على شنو قاعد يحكي؟ انا اريد الاكل، اسوي الاكله. يعني مايكل سكوفيلد. تجيب هاي ما تشوفون، تكسرها كل زين، فرغ فرغ. ها بس okay. ف okay شباب، عندنا اول شيء الحليب، وعندنا هاي الاساسية طبعا. ف okay عندنا هذا وعندنا هاي، شوفوا هاي هو جايبه بطعم الموز، فانا جبت لقيت بس ام الشعير، فنفس الشيء مو؟ يلا نفس الشيء. ف okay اول شيء خلينا نجهز الحليب. حلو، خلص الحليب، كذب بعد بشوية. okay هسه نجي لهذا البسكت. okay ذلنا اربعة اتوقع كافي، او راح نكسرهن كلهن. okay عندنا اول اثنين. ها اها حلو، ها اها حلو، جيب هذني. ها اها بس فطوره بربع دينار، والله اتوقع بعد شو خلنا نحطن كلهن، والله العظيم خلنا نحطن كلهن. خلص هاي، خلص البسكت. حلو، قبط المكان شباب، والله قبط. okay بقت عندنا اخر بسكتايه. ها اها وخلصنا. ف okay شباب، هسه راح شو نسوي؟ نجيب هذا. okay اول شيء خلينا نطحنه، هو طحنه. ف okay اول شيء خلينا نطحنه، يلا نطحنه ونرجع لكم. ف okay شباب، بعد ما طحناه نجيب هذا نسويه هيك. والله شنو هاي الاكلة؟ لا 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 لا، شوف هي من شكلها حلوة، يعني الاكلة تشوفها من شكلها تعرفها حلوة ولا مو حلوة. شباب اتوقع خلصنا الاكلة الثانية، فخلنا نخلطهن. ها شنو صارت؟ ف okay شباب خلينا نخلطهن. ف okay شباب هسه حان وقت التذوق مال الاكلة الثانية والفطور اللي بربع دينار. ما شاء الله كلينا فطورين، اي فطورين بربع دينار. ف okay خلينا نقول بسم الله ونتذوقها ونعطيكم تقييمها. لا حد يقول لي مجربينها، انا قلت لكم روحوا جربوها، مستحيل واحد مجرب هاي، مستحيل، بس هو بسم الله. والله شنو هاي؟ احا لك والله حلوة، خاصة البسكت شباب، البسكت مط طعم للحليب خرافي والله العظيم شباب، 10 من 10 قسما بالله. الاكلة تخبل وتفوز هاي الاكلة. شوفوا هو يراد لها بعد حليب، لان الحليب هنا عندنا اختفى. شوفوا شباب هاي بعد ماكو حليب، يعني راح ويا البسكت، فهمتوا شلون؟ بس هم اذا تضيف لها بعد حليب راح تطلع احلى، واذا ما ضفت لها حليب هم راح تطلع بعد احلى. بسم الله. مستحيل يا اخي، والله مستحيل، هذا من يجيب الاكلات؟ بس لو اعرف من يجيب الاكلات، من يفكر بيهم؟ ولا شباب شوف ايش سويت، من كثر ما الاكلة الحلوة شوف ايش طلع، شوف ما بقيت بيها، والله ما بقيت. okay شباب عندنا الاكلة الثانية اللي هي مال اكله الفطور بربع دينار، فتستاهل 10 من 10 ما شاء الله. الجزء الاول اخذ 10 من 10، الجزء الثاني هم ضل ياخذ 10 من 10، ماكو اقل شيء 5، والله العظيم كله 10 من 10. الجزء الثالث هم خذ 10 من 10، وهم الجزء الرابع ضل ياخذ 10 من 10. يعني تريد له اكلات يسويها مو حلوة ماكو. فوق شباب، ما شاء الله على الولد، يعني قاعد يسوي لنا اكلات كلش حلوه، وانا قاعد اطلعها لكم، واتمنى تجربونهن وتكتبوا لنا بالتعليقات. فاي واحد مجرب اكلات من هذني خلي يكتب لنا بالتعليقات. okay شباب، اتوقع هسه خلصنا الاكلات مال الفطور، فراح شو نسوي هسه؟ يحتاج لها مشروب. اي والله يا عزيزي المشاهد، يحتاج لها مشروب لين عطشت، الله وكيلك. ف okay شباب، ما نطول عليكم، خل نروح نشوف المشروب اللي بعده. okay شباب، المشروب اللي بعده، بسم الله. ذني What? مشروبات اليوم خلينا نجرب بيه. لا تقول لي هذا ان انا اشربهن او اخلطهن، مستحيل. هاي شو يطلع؟ هاي معدة تظل تلعب شوبه، الله وكيلك. هسه هاي اخلطهن واشربهن، والله واقف فلاش مدرك مو مخلط. اكله جديده، خلينا نجرب اذا خلطناها كل سوا طلعن طيبات لو لا. Let's go. عادي. هسه اكله لو شربه شنو؟ ما افتهمت. شاني عصير تفاح اخضر، 7 Up، بيبسي من شركة بيبسي. شنو بيبسي من شركة بيبسي؟ كان عاد مين من شركة ميراندا غير من شركة بيبسي، لان غير معلومة مو حلوة هاي. ميراندا. هم نقول من شركة ميراندا. سبرايت. كافي كافي يا معود. okay والله خلينا نشوف ايش قد يعطيها تقييم. okay. ابد no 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 no، مو طيب ابد، مو طيب. احا والله اول مرة يسوي فيديو ويسوي مشروب ويقول مو حلوه، الله وكيلك كذا كان يقول ضيم ضيم ضيم، مستحيل هسه سواها وقال مو حلوه. والله okay كمل. فليش تعب روحك؟ جيب بيبسي عادي نفس هذا، nice، اطيب من هذا. okay شباب، هو قال مو حلو، فهنا راح نعرف حقيقته كذب او صدق. هسه خلينا نجربهن ونشوف الصدق مو حلو لو كذب. ف okay شباب، ما نطول عليكم، خلينا نجهزهن. عندنا هاي الدوركه، الدوركه انتم شو تسمونها؟ احنا نسميها دوركه، مو دوركه، صلاحية، صراحيه، صراحيه، مو صراحيه. ف okay شباب، عندنا اول شيء الميراندا. هو هذا المنتج الوطني، صدق كذي منتج ايش هذا؟ وعندنا هذا السبرايس، سبرايس اي هو هذا. ولا صارت المعدة. وعندنا هناك كولا. وعندنا هنا البيبسي من شركة بيبسي. يا خرا. okay عندنا التفاح. ولا انترست شاني. كاف كاف كاف، لان عندنا بعد مشروب. ولا شباب بعد عندنا مشروب وين؟ بس كون تكفي. عندنا 7. okay وعندنا هذا هم شو اسمه؟ سبرايس. هذا سبرايس جابه، هو جاب مرتين، فلذلك لا تقولون هو جاب مرتين وانت جبت مرة واحدة، لا لازم نطبقهن وياه. خلاص كملت عندنا شربة، وخلينا نقول بسم الله ونشوفها هل هي حلوة او لا. glass وين ال glass؟ ف okay شباب، خلينا ناخذ لنا اول glass ونقول بسم الله، وخلينا نشوف هل صدق هو مو طيب، بما انه هو قال مو طيب. فخلينا هذا شنو طعمه ايش؟ لك لا هو طعم بيبسي، لا هو طعم ميراندا، لا هو طعم، والله ما تعرف شنو طعمه، بس غازات موجودة. okay والله خلينا نذوق مرة ثانية. شوفوا هو الطعم مختلط، ما تعرف شنو طعمه، مستحيل تعرف شنو طعمه، فلذلك راح اعطيه هذا. والله العظيم لا شباب، مو كلش مو حلو، بس شوي هم بي لذة، فهمت شلون؟ وهم بي حلا، وخاصة شباب طعم هذا مطي، لان هذا بنكهة شنو؟ بنكهة الليمون، هذا هم بي شوية ليمون، فلذلك هذا نعطيه شباب، نعطيه 8 من 10. ايه فمو كلش مو حلوة، والله حلو، زين يمشي بي، ينطلع بي، فلذلك 8 من 10. ف okay شباب، خذ اول مشروب عندنا اللي هو خذ 8 من 10، وهم يعتبر 8 من 10، يعتبر تقييمه كلش هواي. ف okay شباب، ما طول عليكم، خلينا ننتقل للمشروب الاخير. ف okay شباب، خلينا نشوف المشروب الاخير ونتذوقه ونعطيكم راينا. بربع هذا المشروب، طبعا هذا الف مو ربع لين ما عند ربع بصراحة. بربع المشروب، حلو. خلينا نجرب. ضيم. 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 جيب شاي عادي وبيه شكر، جيب. حلو، شاي عادي بشكر، حلو. okay نكمل. حليب بس حار مو بارد. جيب فستق ونكسره. شاي وعلي شكر وحليب وفستق. okay خلونا نجهز الاكله، بما انه هاي اخر اكله فلازم تطلع حلوه، لازم. ف okay شباب، عندنا اول شيء الجلاص وايضا الخاشوقه. هذا بس لا يطلع مليح، لا شكر شكر. okay شباب، وعندنا الشاي. لك ويلي، خذوا لي screen وانا اخذ الشاي. اصب الشاي. بس. okay شباب، وعندنا هذا الحليب حميناه، طبعا اشترينا حليب ابو ربع وحميناه، يعني بما انه هو قال حليب حار فحميناه وصار حار، نعم. فلازم شوي تحط شاي، يعني مو ترسه هنا، فوراه حليب لازم. الله، شوف شلون تغير اللون. ف okay شباب، عندنا هنا، وهسه شو نسوي؟ نحط الفستق. هذا الفستق خلينا نكسره. ف okay شباب، انا اول مرة اشوف حليب وشاي، بالله هاي شفناها من قبل، بس حليب وشاي وفستق، الفستق المن، والله من مجرب هاي؟ والله اتوقع ما حد مجربها بالعراق بس هو. okay كسرنا الفستق. حلو شباب، بما انه هسه كملت الشوربه، okay خلينا نطفي ال split برادت. okay شباب، بما انه كملت الشوربة، ان الشوربة الشراب انه، فشو نسوي هسه؟ نخوطه. ها الفستق وين راح؟ اختفى. تقعد بالشمس وهيك تتروق والشمس تطق بوجهك، وحليب وشاي وفستق خلاص. اول مرة تسمع بها، مو اول مرة. ف okay شباب، خلينا نتذوقها ونعطيكم تقييمنا. بسم الله. شنو هاي؟ ما ادري شي، انا ما احب الشاي. نكشور فستق فلش حلقي، فستق المن. والله زينة، يعني زينة، ما تاخذ تقييم كلش عالي. والله زينة. انا لا اقول ليش حط فستق، على مود من تشرب الشاي او تشرب المشروب، يعني شو تسوي؟ راح الفستق راح ينقرط بحلقك، فهمت شلون؟ يعني مو بس تشرب مشروب، لا فستق. ايش تسوي؟ فهمت شلون؟ حلو. ف okay شباب، عندنا اخر مشروب ياخذ عندنا 5 من 10. اي نعم، يعني مو ذاك المشروب اللي نعرفه حلو، بس لا انا قيمة 5 من 10. وانتم ايضا اذا تردون تجربونه فجربوه وكتبوا لنا بالتعليقات ايش قد تقيمونه. okay الاكلة بعد خلصنا شباب، خلصنا الاكلات، بعد ماكو اي اكله واي مشروب. فالمهم شباب، اتوقع احنا وصلنا نهاية الحلقة. اذا عجبتكم الحلقة حطوا لنا like، واذا عجبتكم هم حطوا لنا اشتراك، يعني ليش بس تباوع؟ الله ما ادري. وهم ايضا شباب، اذا تردون نستمر بهاي السلسلة، يعني نختار اكلات من التيك توك او من الانستغرام او من اي شيء ومن اي مكان، فكتبوا لنا بالتعليقات وحطوا لنا like على مود نعرف تحبون هاي السلسلة ولا لا. okay ف okay شباب، اتوقع احنا وصلنا نهاية الحلقة، اتمنى استمتعتوا بالحلقة. وبس والله كان وياكم روني، نشوفكم في فيديوهات جديدة وفيديوهات اقوى. see ضيم ضيم ضيم.